الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بما أننا نعيش في هذه الليالي في العشر الأواخر من رمضان، هذه العشر التي كان السلف رحمهم الله ينتظرونها طيلة العام، كما قال ذلك ابن رجب: كانوا يعدون الأيام والليالي، كانوا يعدون الليالي ينتظرون ليالي العشر. وقد دخلت علينا ليالي العشر، وقد مضت منها بعض الليالي وبقي البعض، وفي هذه الليالي تطيب المناجاة لله رب العالمين. وأفضل حالة يكون فيها العبد في مناجاة مع ربه حالة السجود، تلك الحالة التي وصفتها عائشة رضي الله عنها عندما كانت تصف صلاة النبي صلى الله عليه وسلم في الليل أنه كان يصلي 11 ركعة، وكان يسجد السجدة بما يساوي قراءة 50 آية. معدان اليعمري رحمه الله ورضي عنه لقي ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا ثوبان، أخبرني عن عمل أدخل به الجنة، وفي رواية عن أحب الأعمال إلى الله. فسكت ثوبان، فسأله ثانية، فسكت ثوبان، فسأله ثالثة، فقال ثوبان: سألت عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام: عليك بكثرة السجود، فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك بها درجة وحط عنك بها خطيئة. يقول معدان: فسألت عن ذلك أبا الدرداء رضي الله عنه، فقال لي مثل ما قال ثوبان. والحديث خرجه مسلم. إذن السجود له معنى عظيم. ثم إن العبد إذا كان ساجدا فإنه قريب من ربه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا، فأما الركوع فعظموا فيه الرب، وأما السجود فأكثروا فيه من الدعاء، فقمن أي قريب أن يستجاب لكم. والحديث أخرجه مسلم.